هلا وسهلا فيكم في أهم فيديو حتشوفوه اليوم، لأنه بيخليكم على اطلاع بآخر التقنيات وأيضا آخر أخبار التكنولوجيا عامة. وقبل ما أبدأ تأكدوا أنكم ضغطوا لايك وأيضا مفعلين اشتراككم في القناة، وبسم الله. أخيرا شفنا الإعلان الرسمي لنظام هارموني واللي بيتوفر الأسبوع القادم، وسامسونج بترجع لسلسلة النوت من جديد. وش اللي غير؟ وحتى تسلا تاخذ بيانات ما كنا نعرف أنهم ياخذوها، وتسلا السيارات الذكية تلقائية القيادة. فبسم الله وخلوني ابدا على طول. اول خبر معنا اليوم هو عن الاستحواذ اللي سوته شركه اتش بي على شركه الهايبر اكس. هايبر اكس معروفه في مجال السماعات واكسسوارات الخاصه باجهزه البي سي واللاعبين، وايضا الاجهزه المنزليه زي البلاي ستيشن والاكس بوكس وغيرها من الاجهزه حقت الكونسول يعني. وكمان عرفت اتش بي باجهزه الاومن، سلسله الاومن الرايقه مره للاعبين. فالاستحواذ صار وقيمه الصفقه نتكلم على 425 مليون دولار، ونتمنى نشوف قفزة كبيرة للطرفين وانهم يستفيدوا من خبرات بعض بالشكل اللي يفيدنا احنا المستخدمين. بصراحة مبروك على هايبر اكس هذه الصفقة، مبروك على هايبر اكس الشخص الاساسي اللي قاعدين نتعامل معاه حتى قبل ما تبدأ هايبر اكس في المملكة العربية السعودية وفي العالم. شخص ما شاء الله صار تقريبا 10 سنوات نتعامل معاهم، فعندهم اجتهاد جدا عالي. تنبيه مهم يا جماعة، شفت بالامس مجموعة من المغردين يتكلمون عن تطبيق اسمه لابي، وانه هذا التطبيق خطير على الاطفال، وفعلا اخذت نظرة وتابعت بعض التعليقات اللي شاركوا فيها الناس وبعض التسجيلات. انتبهوا لاولادكم من هذا التطبيق، لانه كثيرين يشوفونه للاطفال ويسمح لاطفال انه يقعدوا يشغلوا ويقعدوا يلعبوا سوا فيه ويتفرجوا على الفيديوهات اللي موجوده على المنصه. المتحرشين بالاطفال للاسف قاعدين يستغلوا هذا التطبيق في الجمع ما بين الاطفال، وايضا في اشياء وغايات سيئه. الله يحمي اولادنا واولادكم يا رب، واي واحد اصلا قاعد يتفرج على هذا التطبيق الله يحميكم يا رب العالمين. يمكن التطبيق انحرف عن توجهه الاصلي بسبب اسلوب المستخدمين له، لكن المهم ان نحذر منه ما يكون بجوال اطفالنا، فالله يحمينا ويحميكم مره ثانيه يا رب. اوكي، خليني اعطيكم فكره وش الاشياء اللي جالس اختبرها الحين. الاي ماك الجديد طبعا بدينا نستخدمه، معليش يعني اللون الذهبي مره جميل، وللامانه الجهاز ابهرنا من ناحيه التصميم، ولكن من ناحيه الاستخدام قاعده التجربه تستمر. اكيد حنتكلم على حركات اضافيه وكثيره جايه مع هذا الجهاز، فترقبوا ان شاء الله بيكون عندنا مراجعه قريبا على القناه. صايرين نتكلم كثير عن العملات المشفرة صح؟ بعد الطيحة الكبيرة اللي صارت في السوق الفترة الماضية، خصوصا بعد إعلان الصين عدم اعترافها بالعملات المشفرة. الآن الهند وتحديدا من خلال البنك المركزي الهندي أعلنت بشكل رسمي أنها ما راح تمنع التداول بالعملات المشفرة، وبالعكس يا البنوك ضبطوا أموركم وما عليكم من تصريحاتنا السابقة في السنوات الماضية اللي كانت نقدر نقول ضد هذا النوع من العملات. الإعلان هذا عطى دفعة معنوية للسوق في الأيام الماضية، وتتذكروا في دول حظرت التداول فيها ودول ما اعترفت أصلا فيها، ودول أعلنت عن حالات سرقة كثيرة مثل استراليا اللي أعلنت عن 60% من الجرائم المالية مرتبطة بشكل أو بآخر بالعملات المشفرة. أرجع وأحذر، السوق هذا خطير، يمكن حتى أخطر من سوق الأسهم. فإن صار زي مثلا عندنا في سوق الأسهم صار في وقوف مفاجئ، وقفوا كل التعاملات وعندهم الريكوردز والسجلات والحقوق ترجع لأصحابها والأمور جدا ممتازة. فمن أفضل الأمثلة أنه في مين يرشد السوق يتحكم فيه، صار خلل تقني وقفوا التداول، ضبطوا أمور الناس ويرجعوا للسجلات وكل واحد يضمن حقه. أما هنا وش اللي يصير؟ في فرص ربح كبيرة، وترى في احتماليات خسارة أكبر بكثير. فكروا كويس واستهدوا بالله وكونوا حذرين جدا من هذا المجال. انا ما قاعد اشجع احد ان يدخل هذا المجال، انا قاعد انقل الاخبار واوضح التنبيهات، لانه ما ندري مستقبل هالعمله، يا انها تصير رسميه او انها بالكامل يتم الغائها. اللون الذهبي بالفعل جميل جدا، وش رايكم؟ لاحظين انعكاسات الضوء عليه؟ واكيد لوحه مفاتيح ذهبيه، هذه التاتش باد والفاره الذهبيه، أشبكه بالطاقة عشان أبدأ. الحلقة الماضية سولفنا عن الخصوصية وشفت آراء كثير منكم عنها. طيب خذوا لي سالفة جديدة عن الخصوصية، المرة عن سيارات تسلا وتحديدا موديلات 3 والواي. نتكلم هنا عن إعدادات الكرسي وتحديدا إعدادات أسفل الظهر. مؤخرا الناس يتكلموا على أنها ما تشتغل فيها بشكل غريب، بس الرد جاء واضح من إيلون ماسك اللي يقول نعم عندنا بيانات كافية تقول أنه مستخدمين تسلا ما يعدلون وضعيات أسفل الظهر، فليش أصلا نفعلها وليش نخليها موجودة في السيارة؟ طبعا في ناس كثير علقوا عليه انه لا بالعكس احنا نستخدمها وامورنا طيبة معاها، وصار في نقاشات حول الموضوع. لانه لحظة إلين، من وين جتك البيانات؟
انت قاعد تشارك بيانات استخدامنا للسيارات حقتك وعارف هذا الموضوع. الحين انتوا هل تشوف الموضوع عادي؟ لانه لو جينا للجوالات ترى نفس الدائرة تدور. شركات تقدر تعرف امور كثيره عن استخدامكم للاجهزه، وبكذا يقدروا يحسنوا من واجهه الاستخدام على سبيل المثال، او انهم يشيلوا خصائص من الجهاز ايضا. فلما نتكلم عن منافذ السماعات هذه احد الامثله، ونتكلم على 3D تاتش اللي كان موجود في الايفون برضو احد الامثله. البيانات عند شركه سامسونج وعند شركه ابل لكل واحده من هذه الميزات لقوا انه ما في استخدامات كبيره لها، او نسبه استخدامها ما هي فوق النص على سبيل المثال، مجرد مثال. وبالتالي خلونا نشيلها ونجيب لنا شيء ثاني. يمكن هذه الطريقه اللي تصير. انتم ما عندكم مشكله مع مشاركه البيانات حتى في السيارات؟ اختصارات سريعه اعطيكم اياها وتضبط لكم الايفون والاندرويد. في اجهزه الايفون تقدروا من مكان واحد تعرفوا سعر العمله او تحولوا اوزان ومسافات. اسحبوا الشاشه لتحت ومن خلال محرك البحث اكتبوا مثلا $10 الى الريال وعلى طول بيعطيكم العمله بالريال، او جربوا مثلا 5.5 قدم الى سنتيمتر ويعطي النتيجه على طول. في الاندرويد تقدروا تسووا نفس الشيء بمحرك بحث جوجل، نفس الفكره، تقدروا على طول تكتبوا في جوجل نفس الامثله الاثنين هذه وعلى طول بتعطيكم النتائج. ما في داعي للتطبيقات الاضافيه، وعلى فكره بيعطي سعر السوق في لحظتها. تعرفوا وش السبب اللي يخليكم ما تثقوا في الرجال الآليين؟ الروبوتات. مو سالفة انها ممكن تقلب عليكم بعدين وتصير شريرة وتقعد تاكل العالم، لكن حاليا المشكلة انه ما عندهم تعابير وجه زينا. لذلك علماء جامعة كولومبيا طوروا آلي يقدر ينسخ تعابير الوجه، ومثل ما أنتم شايفين في الشاشة الوضع غريب شوي. وجه الآلي هذا اللي يسموه إيفا يقدر يعبر عن السعادة، الغضب، القرف، الفرح، الحزن والتفاجؤ. على الرغم من أنه في آليين كثير سووه أشياء مشابهة، لكن إيفا هي الوحيدة اللي تعبر بمصدر مفتوح ويقدر الكل يستفيد من تقنياتها. يعني كيف أنه هذه متاحة للتطوير لكل الناس اللي يطوروا عليها، فتقدروا تشوفوا التعابير بشكل كامل على المصادر المفتوحة على إيفا نفسها. يوم بعد يوم جالسين نشوف مجال الروبوتات والآليين يتطوروا بشكل كبير. يكفي اللي شفناه من بوستن داينامكس والروبوتات اللي كنا كلاب اللي حطوا عليها رشاشات في أحد الأفلام. وايضا نتكلم الحين يا جماعه انه التطور يخوف، وصار في تطابق للبشر بشكل كبير، وفي مجالات ما ودي اتكلم عليها ايضا قاعدين يستغلوا الروبوتات ونقدر نقول ريبليكاز، ناس مطابقين للبشر. الموضوع حتى قلب تجاره بشكل جدا كبير، فالله يستر والله يحمينا من مستقبل هذه التقنية بالتحديد. السنة سامسونج بنسبة كبيرة جدا ما راح تقدم لنا نوت جديد، صح؟ اوكي. الفكرة كانت هي تقديم القلم مع الاس 21 الترا، واللي على ما يبدو انه ما كانت الفكرة الناجحة جدا. مبيعات الالترا نفسه اللي يدعم القلم ما كانت بالشكل المأمول، بعكس الاخوين الصغار منه العادي والبلس. سامسونج أخذت قرار بإعادة النوت رسميا للساحة في النصف الثاني من عام 2022، يعني كأنها الخطة اللي قالوا عليها هالسنة ما في نوت والسنة القادمة حيكون في نوت. بس ما خلصنا هنا من سامسونج، وخلونا في الأجهزة اللي حنشوفها أقرب مما تتوقعوا. تقارير كثيرة تؤكد أن سامسونج بدأت بالتصنيع الضخم لمكونات الفولد 3، وممكن نشوفه خلال الربع الثالث من 2021. المزايا المسربة إلى الحين هي شاشة 7.5 إنش قابلة للطي، ودقة ال QHD Plus، وتردد 120 هرتز، ودعم القلم، وكاميرا داخلية 16 ميجا بكسل تحت الشاشة. الشاشة الخارجية بحجم 6.2 إنش بتردد 120 هرتز أيضا، وبتكون 10 ميجا بكسل كاميرتها بأسلوب الثقب. فهذا التطور اللي من سامسونج كله يخلينا نطمح لتكنولوجيات جديدة منهم. وأكيد تكلمت عن سامسونج، أروح لمين؟ أروح لهواوي، واللي أعلنت يوم الأربعاء بشكل رسمي عن نظام الهارموني. شعار النظام الجديد هو One as all as one. هذه كانوا يقولوها على أساس في الروايات الفور ماسكيتيرز، بغض النظر عن الحقيقة التاريخية حقتهم. نتكلم على أنه واحد للجميع والجميع لواحد. الفكرة أنه نظام واحد يشتغل على كل الأجهزة، وهذا الأسلوب اللي يتكلموا عليه، والمفروض أنه يكون أسلوب رهيب الأجهزة مع بعض. رغم أنه لو فكرت فيها ببساطة ترى هذا الأمر كان موجود على كثير من أنظمة أبل iOS. كان iOS واحد كبير، بالنهاية فرقوه. فليش فرقوه؟ لأنه مو كل شيء يضبط على نظام واحد، ولكن
تخصيص نسخ من نفس النظام هو الاسلوب الافضل، واتوقع هذا الشيء اللي حيصير الحين. وبرضه تحدثوا هواوي عن النظام اللي ما يحتاج استهلاك طاقة عالي ويضمن لكم اداء سريع حتى لو الرامات قليلة تماما مثل الاي او اس. بالنسبة للتصميم فهو اندرويد واضحة، من اول او ثاني او ثالث نظرة بتقولوا انه اندرويد، ولكن متحدث هواوي قال اللي ما يعرف تصميم اندرويد ما حيعرف انه هذا اصلا نظام نفس مبني على اندرويد. لكن ما ادري، احس انه بالفعل اجتهدوا، بس مع الوقت ووصول النظام القرار الرسمي اقدر اقوله هو اندرويد ولا لا. برضه هواوي تقول انه هارموني كنظام هو الاكثر امانا في السوق، وقدامكم على الشاشه قائمه الاجهزه اللي بيتوفر عليها نظام هارموني، وبصراحه اجتهدوا بشكل رائع جدا. نتكلم على اجهزه زي الميت 9 يجي عليها، فشيء مره كويس، وباذن الله حيكون لي تجربه لهذا النظام قريبا. برضه هواوي اعلنت عن عدد من الاجهزه بذكرها لكم، وكمان راح اعرض مواصفات على الشاشه. اولا ساعة هواوي بيجي لها الثالث اللي جالسين ننتظرها لفترة مو بسيطة، طبعا الساعة تعمل بنظام هارموني. كمان اعلنوا عن اللوحي ميت باد برو، وايضا نظام هارموني وشاشة 12.6 انش وشاشة اوليد. وتم الاعلان عن نسخة اصغر بمقاس 10.8، وايضا تم الاعلان عن شاشة هواوي ميت فيو جي تي، وتم ايضا الاعلان عن سماعات الفري بادز 4، وتم الاعلان عن تصميم ال 50 برو، وقريب بنعرف تفاصيل اكثر عن هالاجهزه. ولكن الشيء الرايق اللي صار، لو تابعتوني على السوشيال ميديا اليوم بالذات على سناب، تلاقوا انه في اشياء اخرى تكلمت عليها من مكانهم من بيتهم. فان شاء الله يا رب العالمين اشوف مستقبل قاعد يصير افضل لهواوي، ورجعتهم للسوق تكون اقوى، واتمنى المنافسه تكون عادله ما بين كل الشركات، وما تجي اي جهه حكوميه او جهه في العالم او دوله تمنع جهه تقنيه من انها تطور خدماتها. ونهاية الفيديو كل فيديو سبحانك اللهم وبحمدك اشهد ان لا اله الا انت استغفرك واتوب اليك. اشوفكم على خير باذن الله.